اما بقى صاحب الضحكه والطله اللي بتبعث على الابتسامه فنان مصر الجميل الفنان هاني رمزي طبعا لازم نقوله كل سنه وانت طيب ممثل مصري واحد من اهم نجوم الكوميديا في الوطن العربي اول بطوله مطلقه ليه كانت مع بدايه الالفيه الجديده من بعدها قدر يعلقنا باعماله المميزه اللي قدمها لينا كل سنه وانت طيب يا استاذ هاني كل سنه ومصر بخير